نعم انها سليمانية. وصلنا المصيف سد دوكان، ومن صدق كانت الاجواء مشتعلة بالرقص. شوفوا لي الاجواء الموجودة هنا، يعني من صدق سفره سفوري. وكاتبين ممنوع السباحة لانه كروجات قوية بالمي، وهذا قاعد لهاي القعدة ومسوي روحه مهند التركي وهو قميصه طالبه. شو صاروا اثنين. يعتبر هذا المصيف اكثر مصيف مميز بالعراق بسبب جمالية الجو. اكتبوا لنا بالتعليقات بكل صراحة منو جاي هنا. انت جاي تشوف هاي الاجواء ايش منتظر؟ دوس like وفضل دوس like خاطر دينا. والقعده هنا وهاي الاجواء اكيد يحتاج لها سمك. بعد ما نزلناها وشويناها شو هذول بدون تفاهم نسفوها، وحتى ما لحقت اكلكم تفضلوا وما اسولف لكم المشهد الصار. هنا سووا مسابقة مال اطفال، وهذا المسكين خطيه خسارة وطلبوا منه يجدي. تعال اجمع فلوسك ايش قد. عمي طلع المجدي يحصل خير من الله، وشو ما احس لك الا هذا ذبح ذا. احنا عبالنا راح يجدي، شو قال اخذوا.